دابا غيبلوكي لي حسابي. السلام عليكم، عطيني شي. والله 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 يمنزق لك بالله. السلام عليكم. على انت عندك فيها الشك. كتسمعني؟ صيفط لي كاميرا عافاك. دير بنتي الكاميرا ديالك. صيفط عليا. دير الكاميرا دير، راك سمعت، سمعنا، قلتي غيبلوكيني حيت طالعه انا ويا الشر. حيت هي صيفطت لك من تليفونها، بقات كتصيفط لك وانا صيفط لك من تليفون، قالت لي لا قبل يهضر معاك من التليفون. يلا. عافاك. دير. صيفط لي الكاميرا. كاميرا، ما صيفطاش. وركي على وجهك وغطلع لك الكاميرا. سربيني، راني حاط يدي على ال bloc، سربي. لا لا، والله حتى غتفتح كاميرا. ها سربي، ها سربي، انا ما خاسر والو. ها سربي، فتحات ولا ما فتحاتش ماشي غادي نسالي، غادي يفتحوا لي العالم. السلام عليكم. انت ماشي مولات ال compte؟ لا. وعلاش؟ انا كنت كنفتح كنكتب لك في ال compte ديالي وما كتجاوبنيش. هاكاك باغا تزوجي؟ ان شاء الله لك تام. اسماك الله. سهام. سهام، شحال في عمرك؟ 28. سهام 28 عام، فين ساكنه؟ انا دابا ما كايناش في المغرب. فين ساكنه؟ انا دابا كاينه زيارة في الامارات. زيارة في الامارات، شكون كتزوري تما ان شاء الله؟ عندي. عند صاحبتي، جيت عندها. عند هاد رباب؟ اي. مهليه فيك شوية ولا والو؟ لا، الحمد لله، مزيان. عجبتك الامارات؟ لا لا، زوينه. كاين شي شكلاط؟ اه. كاين شي شكلاط زين تما في الامارات؟ كنجيبوه من المغرب. شوكولات. وكاين شكلاط ديال الامارات بنين. شكلاط يعني؟ واش شوكولاته. الشوكولاتة ديالنا؟ اي. كاين الشوكولاتة هنايا، ويلي. سهام 28 عام، ساكنة دابا فين حاليا؟ فين ساكنة انت؟ قنيطره. قنيطره. قنيطره، وهاد راه باش كتجيك؟ صاحبتي. وما قلتيها بالسم صاحبتي، رانا سولت. في الطب احنا مصاحبين، كنا كنشتغلوا في عياده. اه، اش من العيادة ديالاش؟ عيادة ديال، قولي لي، شرحي لي، راه نهضر. انا خدامه في المغرب ولكن هي خدامه هنا، انا فرمليه في المغرب. ايه، هي هنايا. هي واش شنو الصلة الوصل اللي بين المغرب وامارات؟ صلة الوصل، جينا ندوزو هنا واحد l'interview، الا كتبت انا غنبدا معاهم هنايا، فهمتي؟ واخا. سهام، فين تتزوجتي؟ اه، مزوجه ومطلقة وعندي بنت. مزوجه مطلقه وعندك بنت، البنت كاينه في قنيطره؟ اه. واخا، وعندك شي كدير شي مصيبة كحلة في فمك؟ قوليها، كتكمي، كتشربي، كتشيشي؟ لا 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 لا. حيت انا قالوا لي في ديك الامارات كيشيشوا بزاف. هو كلشي كيدير، ولكن كل واحد لا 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 لا. هادشي اللي قالوا لي في الامارات، الشيشة تما عندهم بحال كاس الماء. اي، متفقه معاك. هي كاينه، هي عيالات ورجاله مع عائلاتهم كيكونوا جالسين كيشيشوا وكلشي، ولكن انا لا، ويلي، هي اللي بقات. حيت انا بحال انت كتهضري بحال كنسمع داك الصوت ديال داك المقص كيدير طراق طراق ديال الجمر. شنو هو؟ بحال كنسمع داك المقص ديال الجمر كيضرب. وري. لا. لا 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 والله لا، حشومه عليك، لا. انا غير بحال سمعت شي، قلت لك انت كديري، انا بحال سمعت وصافي. وريه وريه. لا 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 والله ما كاينه شي حاجه. الا بغى يشوف. صافي صافي، ما تورينيش، انا غير كنسول، انا ما عندناش. اذا ما كمبليه حتى شي حاجه، ما كتكمي، ما كتشربي، ما كدير حتى شي حاجه؟ لا لا، الحمد لله. انا ما كنت خلعتي، خصك تكوني مرتاحة. رسيتيني. وتخلعتي وخرجتي عينيك. راه شوف، الانسان اللي ما كيديرش كيجاوب مرتاح. لا، عرفتي علاش؟ حيت بقيتي كتسول وكتعاود وكتسول وكتعاود، تستريسيت. راه خصك تستريساي، راه ضروري خصك تستريساي. صراحة الله يسهل عليك، والله شوف، انا ما باغاش نتزوج، الله يسهل عليك كيف ما كتوقف مع بنات الناس، الله يسهل عليك وخلي لك والديك. امين اختي، امين. انا ديما متبعاك. الله يحفظك اختي، الله يحفظك. قولي لي، كتصلي شوية ولا والو؟ لا، الحمد لله. اليوم اش مصلات لك؟ ولكن شنو واقع ليا دابا؟ قاطعه هاد الفترة هادي. علاش؟ الشيطان. ودعي معانا. زيد. ادعي معانا. الشيطان والشيطان، اي حاجة حنا نسبيوها في الشيطان. وراه وشنو حنا راه عندك حتى حنا راه واحد الشيطان ما شي هذا الوقت الشيطان حنا فتناه. شي الشيطان بنادم في هذا الوقت في 2025 فات الشيطان. الشيطان ولا طالب منا الشرع، الشيطان ولا داي معنا الشلعه. الشيطان راه حنا هما الشياطين الكبار. راه بصح راه الشيطان ولا هو بنادم. هي واش دابا عباد الله شي حوايج وصل لهم الانسان، ما واش غيوصلهم الشيطان؟ لا. واش الشيطان يقدر يمشي من بلاد لبلاد في ساعة المكان ولا ساعتين المكان في الطياره؟ ما يقدرش. لا بصح. ما يقدرش. ولكن الانسان راه صنع الطياره، صنع هذاك الصاروخ كيطلع في القمر. اذا الانسان فات الشيطان، ما نبقاوش نسبيوها في الشيطان. الشيطان ما دار لينا والو. عندك فهمتي؟ حنا هما مساخط الكلاب. دابا انت واش كتصلي؟ قولي انا ما كنصليش، انا خصني والله حتى كنت كنصلي، غير قطعتها دابا تقريبا شي 20 يوم وانا قاطعه. ها 20 ماشي قطع. علاش قطعتيها؟ وراه ما انا ما فهمتها كيفاش قطعتها. كنت شديتها واحد الفتره، شديتها مزيان وكلشي وصلها وكلشي، ولكن من مورا صافي قطعتها. واخ معايا. الله يسر لك الامور والله يوفقنا واياك للخير يا رب العالمين. يثبت القلب ديالك على الصلاه. الصلاة راه مهمه، لما كنتيش كتصلي راه سيدي ربي ما يكملش عليك. امين. راه شوف، راه واخا ديري حوايج خايبه، حنا كاع كنا كندير حوايج خايبين، وشكون هو هذا اللي كامل؟ كمال لله. ولكن ملي كتصلي ديك الحوايج الخايبة ربي كيمحيها لك بالصلاه. الصلاة الله قال في القران ان الحسنات يذهبن السيئات. فدائما الصلاة واخا الانسان كيدير حوايج خايبين في حياته، حيت راه ربي خالقنا وعارفنا غنزباليو، فهمتي؟ وما عرفناش غنزباليو وما يخلقش باب سميتو التوبة كبير، ولكن بالصلاة ديالنا كتمحي هادي. اما كاين شي بنات كيقول لك لا وما نصليش حتى واحد النهار، تا مازال ما اقتنعتش. اش من اقتناع؟ انا اشنو هو هذا الاقتناع اللي هذا دخلني؟ اشنو هو الاقتناع؟ ولا شي وحده كتقول لك انا ما مقتنعاش بالزيف. اش واش ربي قال لك جهنم ما تابعك؟ كاينش اقتناع في الزيف. هو الزيف راه الفرض على كل وحده، خصها دير حجابها وكل شيء. وكتقول لك انا ما مقتنعاش، وكاينين شي وحدات كاع داروا الزيف وحيدوه، قالت لك انا حكا اقتنعت، وعاود حكا ما بقيتش مقتنع، وعاود حكا ما حكا صبحت الصباح عجبني شعري وبغيت ندير دوك اش كيقولوا لهم ديك اش كيقول داك اللباس اللي كيلبسوا داك الشيء، دوك اللباس اللي كيلبسوا الزراق مع الزراق. خمار. لا كيسميو دوك، لا ملي كتلبس شي لبسه داك الشيء assorti كيتسمى اش كيتسمى؟ footing ولا شي كيقولوا لي. ما فهمتش. ما فهمتونيش، كتبونا لا انا ما عرفتش شنو الاسم ديالو، يعني واش ديال المحجبات ولا اي؟ لا من غير ديال الحجاب. outfit. لا outfit كتقول كاع كان حيد زي باش ندير ال outfit. اش من outfit بقات هنايا ولا اش من outfit ولا شي مصيبة كحلة. اذا انا راه هادشي اللي كديروا فيه راه ماشي معقول نهائيا. انا درت الزيف خصني ندير الزيف ونبقى عليه. كيفاش حيد الزيف؟ لا ندير الزيف، لا حكا ما حكا. شوف ما كاين لا اقتناع لا والو. الله كاين، شوف كاينه جهنم وكاينه الجنة، اختاري شنو وحده بغيتي فيهم. بغيتي الجنة طريق الجنة راه باينة، بغيتي جهنم طريق جهنم باينة. اش من اقتناع كتقلب عليه؟ هذا التخربيق، هذه هضره خاوية. قولي انا ما بغيتش نديرو، قولي انا باقي ما بغيتش نديرو، تقولي الاقتناع، ما تكذبيش علينا. دابا انت يا اختي اسماء واش هاد الزيف دايرة؟ سهام دايرة. لا ما نكذبش عليك. واش تي دايرة الزيف ولا غطلعتي معايا بيه دابا؟ طلعت معاك بيه دابا حيت انا لابسه غير خفيف، فهمتي؟ ما بغيتش نبين راسي وصافي، لا درتو هكاك. هي مغشوشه. ماشي مغشوشه، حنا هنا عندنا كاين الصهد. من غشنا فليس منا، عارفاها. لا انا كون كنت دايرة الزيف كنت غنقول لك راني دايرة الزيف، انا ما دايراش. سمعتيني قلت لها عطيني الفولار نديرو. واخا. وهذا الراجل اللي بغيتي تزوجي به شحال بغيتي يكون في عمره؟ يكون من 30 للفوق. من 30 للفوق. كاين شي ولد الناس من 30 للفوق بعدا راه صادقة قالتها بصح، يعني هي وصراحاتنا. وكان شي منافقه شي كذابه غتقول لك انا كنديرو وهي ما كديروش. لا ويلي، ها هو راه باين نص شعري راه باين. ها راه هي داك، راه دابا كاين شي وحدات كيديروا غير ديك النايفيه، كيديروا هذيك النايفيه ولا كتقول انا دايرة الزيف، ديرها النايفيه هنايا تتحزمها هنا وتقول لك انا الزيف، وشعرها باين وصدرها باين وحالة حالة الله كاع باينة، العالم شافها. الصهد بزاف. فهمتي؟ وانا الزيف، الحجاب الشرعي راه باين، وحوايج اخرى راه باينه. شكون اللي باغي يتزوج بهذه البنت يكتب انا نطلعو، يكون من 30 عام الفوق. اللي بغى رباب يكتب لي انا نطلعو. سهام، سهام، انا اللي رابع. وراه انت اللي خلقتي لي مشكل اختي، واش؟ علاش مسكينه؟ ما صيفط لك، علاش ما انا راه ما يبغوش يتزوجوا بيا، يشوفوني انا في ال profil ما يبغيونيش. علاش ما يبغيوكش؟ مالك؟ انا خلق لبسي الله. فضيحه. علاش ما تبانيش؟ علاش ما يبغيوكش؟ خلق الله، ياك انت خلق الله. والله الا انا خلق الله. انا قلت غنطلع عندك شي نهار تشبع فيا سبان، قلت غنشوف التيك توك ديالها يقول لي انت باغا تزوجي انت. بلاتي نشوفني تا التيك توك ديالك. بلا ما تشوفوا، بلا ما هو دابا اللي تيدخل لحسابك. عافاك، بلا ما تشوفوا. والله تدخل لحسابك. هي مسكينه ما كتحطش هادشي، ما كتحطوش. انا اللي بلا ما تدخل، بلا ما تدخل. حيد الطربوش. قلت لك راه ما تقبل تزوج انا، مالك؟ ماشي انا. ماشي هي، ماشي هي مسكينه، هي تعطيك حسابها ما عندها، ما كديرش تيك توك. ودابا علاش كتشوف؟ عاد بلوكيني ياك ربقي. عرفتي كيلوي لك هكا في راسو زعما راه ديال انا نبقى انا شوف، انا راه قلت لك من الملابس ديالي غادي تقول لي ما نزوجكش، نزلي في حالك. قولي لي هاد السيده بغيتي تزوجي به، بغيتي في اي بلاصه، ما عندكش مشكل؟ ما عنديش مشكل. شوفي، المهم انت ما تطوليش معاها بزاف هذيك. شويه. هذه ضحكه عندها ولا جرات ماريو. قول لي ما تطوليش معاها بزاف، هذه راه غتخرجك للطريق، انا نقول لك. حرام عليك والله اخويا، ما كاين شي حاجه. انا نقول لك. انا الملابس ديالي انا كنقولها لك. هكاك. انا شوف. المهم شكون اللي بغى سهام يكون عنده 30 عام الفوق كتب انا. بلاتي نشوفوا هاد الناس اللي مصيفطيننا هنايا، نقلبوا لك على الراجل وديك الساعة تهربي. نقدر نطلع من عندك من حسابي انا؟ هربي. نزل دابا ونطلع. نعم. نقدر ننزل ونطلع من حسابي؟ طلع اخويا، واش نبقى نقلب عليك انا قدام 35 الف واحد؟ امتى غنلقاك؟ حتى الغدا يوم القيامة ولا؟ اقول سيدي في راجل السلام عليكم. عليكم السلام. واخا الكاميرا ديالك. قول لي الفقيه، بغيت نسولك واحد السؤال وما دراش من قل الصواب. سولني انت يا اخنوش بطا صاحبي معاك. اللي بغى يتزوج مرحبا، انا داير السيدة باغا تتزوج مرحبا. سولني انا، ما كاش انا في مجلس النواب. سولني، سير سول هذوك اللي عطيتهم الصوت ديالك وراهم يقزروا فيك كل شهر. اما انا ما ندير لك والو هنا. انا كنطلع السيدة باغا تتزوج مرحبا، مزيان تبارك الله. يلا اللي بغى يتزوج بسميتك؟ سهام. سهام، عاودي النداء ديالك، سهام عمريك هذا باش الناس يفهم. سهام، عمري 28 سنه، ساكنة في قنيطره فرمليه، مطلقه وعندي سهام، العمر قلتي؟ 28 سنة في قنيطره. سهام 28 عام، سهام عندها 28 عام، ساكنة في قنيطره، باغا شي ولد الناس للزواج. يلا الا كان شي ولد الناس هنا مهتم بسهام يكتب انا. يلا نشوفوا هاد، طلعوا هاد السيد هذا. طلع اخويا، طلع اخويا. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام خويا فقيه. يا اخويا الكاميرا ديالك. مرحبا خويا فقيه. الو. الو. الكاميرا. الو. كنسمعك فقيه، كنسمعك. الو الو. فقيه، كنسمعك. الو. صايب الكاميرا، كنسمعك فقيه، كنسمعك. هادي راه الكاميرا ديالك، راه شرفنا هنا. هادي راه الكاميرا ديالك، راه شرفنا هنا. بلاتي بلاتي.